السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الجو ما شاء الله عندنا شتاء يعني بسم الله ما شاء الله. كنا بره والدنيا عمالة تشتي علينا مش عارفين نمشي. قلت ما اوريكم بقى المنظر الطبيعي دوت الجميل، الأرض وهي بتشرب من مية ربنا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا رب تجعله خير علينا وعلى أمة محمد وعلى مصر وعلى الدنيا كلها يا رب. بسم الله ما شاء الله. قلت ما اوريكم بقى الشتاء. بص كده الارض الزراعيه وهي بتشرب كده، وبص النطره كده ما شاء الله ما شاء الله. ربنا يا رب يجعله خير يا رب، يا رب تجعله خير. وادي الكرنب بتاعنا اهو في الشرقيه، يا جماله يا جماله يا تكاتي حركاته. قلت اما اوريكم كده. كنا ناويين نجيب كرنب النهارده ما لحقناش بقى، قلنا نجيب مره تانيه. بسم الله ما شاء الله والله اكبر. ربنا يا رب يشيل عنا الهم والغم يا رب، ويصلح حالنا وحال امه محمد يا رب. يا جمال يا جمال، اللهم صل وسلم وبارك عليك يا رسول الله. شوف الطريق كده ميه ميه يعني. وادي البرسيم بيشرب من ميه ربنا سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر سبحان الله. يا ما شاء الله ما شاء الله. ربنا يا رب يجعله خير يا رب، يا رب تجعله خير يا رب. قلت اوريكم بقى الزراعه كده ما شاء الله واحنا ماشيين كده على الطريق يعني. بسم الله ما شاء الله والله اكبر. يا ربنا يجعله خير يا رب، ربنا يا رب يجعله خير. قلت مصور لكم فيديو صغير كده خفيف. بسم الله ما شاء الله والله اكبر. والمغرب بتأذن اهو. ربنا يا رب يوصلنا بالسلامه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. توكل على الله، الصبر جميل. ماشي يا عم محمد، وانت شايف